جبنا لك لعبه المكنسه الجميله جدا ديت. هي المكنسه دي بتعمل ايه؟ بتكنس الارض. صح، بتكنس الارض. ديت مكنسه بالكهرباء، تشتغل بالحجاره وبتكنس الارض كلها. ايوه، ايه البتاع الكبيره جدا ديت؟ دي مكنسه. هي دي المكنسه صح؟ تشتغل بالحجاره من هنا. تعالي بقى نركب بقيه القطع ونشوف اول قطعه معانا. ده ايه بقى يا ترى؟ ده خرطوم. بيركب فين الخرطوم ده؟ هنا هو صح؟ تحت هنا. نيجي عند المكنسه نحطها كده بس. بسم الله. اي كده ركبنا الخرطوم الجميل جدا بتاعها. طب في ايه تاني بقى مع الخرطوم ده؟ ايه بقى؟ عصايه. دي مش عصايه، دي ماسوره. تحط هنا صح كده اهو. وبعد كده نحط القطعه دي كمان. كده بقت مكنسه. بص بقت كبيره جدا ازاي. شكلها بقى جميل جدا. تعرفي تكنسي بيها ولا مش تعرفي؟ هعرف. طب يلا بقى شغليها وريني بتشتغل ازاي. ايه ده؟ ايه اللي بيحصل؟ بيحصل ايه من جوه؟ مش عارف. بس في حاجه بتمشي جوه اهي. ايه؟ وبتنور. تعالي في النور نشوف شكلها ايه في الضلمه. الله، بتنور جميل جدا من فوق. بصي. لا يا خبر ابيض، دي نورت احمر ايديكي. يا حلوه. شكلها جميل جدا. طب دي بتكنس ازاي بقى يا ترى؟ من هنا. من هنا. طب تعرفي تكنسي انت؟ ماشي. ايه ده؟ ايه اللي بيحصل؟ حاجه دي بتشفط الفل الصغنن. دي بتشفط حقيقي مش لعبه. حقيقي. بصي كده، بصي الخرطوم بيمشي فيه ازاي الفل. يا خبر ابيض، ده انا بحسبها لعبه طلعت حقيقيه. ايوه. بصي جميله ازاي. بص شفط الفل كتير ازاي. بص كده. طب احنا بقى بعد ما نخلص وعايزين نشيل الورق اللي جوه ده والزباله اللي جوه، نعمل ايه؟ نطفيها اول حاجه صح؟ طب نطفيها كده. يا خبر ابيض، كانت عامله دوشه. دي كانت عامله دوشه جدا. بعد ما قفلناها نفتح البتاعه دي، فنفتحها بالراحه. بصي بسم الله. بص قد ايه كتير جدا. زباله. ده كل اللي احنا كنسناه. تعالي بقى نفضيهم علشان نروح نكنس تاني. بصي بسم الله. نقفل دي كده تاني زي ما كانت بالظبط. انت عارفه البتاعه دي بتاعت ايه؟ دي عشان ممكن نشيلها منها كده واحنا ماشيين، وكمان نعرف نكنس بسهوله. ايه ده انت عملت ايه في النونه؟ فين هدومها؟ عادي انا بغسل هدومها في الغساله. يعني الهدوم اللي جوه دي بتاعت النونه دي؟ طب خلاص كفايه كده بقى عشان النونه ما تبردش. ممكن نقفلها؟ ماشي. تعالي يا غساله. هي بتشتغل ازاي الغساله دي؟ انت بتحطي هنا الرابسو؟ وايه اللي فوق دول؟ ايه البتاعات دي؟ دي شماعات. دي الشماعات اللي بتعلق عليها الهدوم صح؟ طب يلا بسرعه اطفيها عشان ندي للنونه اللي هناك دي هدومها بسرعه. يلا. حاضر. دي كانت عامله دوشه جدا. يلا بقى طلعي الهدوم. هاتي الهدوم. دي نشفت ولا ايه؟ عايزه تنشف شويه صغننين صح؟ يبقى نسيب الهدوم دي تنشف شويه. نعمل ايه بقى يا ترى؟ نحط الشماعه في الهدوم كده اهوت علشان نعلق الهدوم دي تنشف. ماشي؟ نحطها فين بقى؟ في الغساله. نحطها فوق الغساله. يا خبر ابيض، النونه بتعيط. انت عايزه ايه يا نونه؟ انت عايز تاكلي مام؟ يا دوده نعم. النونه الصغننه دي عايزه تاكل، ممكن تجيبي لها اكل؟ ماشي. راحت دوده الجميله جدا دي مشيت، راحت تجيب اكل للنونه الصغننه. انت عارفه ايه اللي حصل بعد كده بعد ما دوده مشيت؟ ايه اللي حصل؟ النونه دي الصغننه ديت بصت كده ما لقيتش حد، وبصت الناحيه التانيه ما لقيتش حد خالص. قالت اعمل ايه؟ انا لازم العب في حاجه. عارفه راحت عملت ايه؟ راحت جابت السله بتاعت الزباله ديت وعملت ايه؟ ده لقيتها على الارض كلها. يا خبر ابيض، دي لقيت كل الورق اللي في السله. طب دوده هتيجي تعمل ايه دلوقتي؟ دي هتزعل جدا عشان هي روقت الشقه. دوده الجميله جت ومعاها علبه اللبن بتاعت النونه الصغننه. قالت لها اتفضلي يا نونه خدي اشربي اللبن كله. بتبص على الارض لقيت ايه يا ترى؟ لقيت الزباله كلها اللي النونه الصغننه وقعتها على الارض. قالت ايه ده مين اللي عمل كده؟ دي نونه. راحت دوده قالت يوه انا كده هكنس تاني. راحت جابت ايه يا ترى؟ مقشه وجروف. راحت جابت المقشه وجروف. طب خدي كده بقى كنسي انت بقى بدل دوده. هتعرفي تكنسي الورق ده ولا مش هتعرفي؟ هعرف. طب وريني كده. خلاص. اتفضلي السله بقى حطيهم بسرعه في السله. شاطره كده، كل حاجه بقت نضيفه صح؟ النونه بقى خلصت اكل ولا ما خلصتش اكل؟ خلصت اللبن ده كله؟ خدي بقى يا دوده روحي شيلي اللبن ده في المطبخ تاني. طيب. راحت دوده خدت اللبن وراحت على المطبخ بسرعه جدا عشان تشيل اللبن. انت عارفه بعد ما دوده مشيت راحت المطبخ النونه دي عملت ايه؟ النونه ديت بصت كده ما لقيتش حد، وبصت كده وما لقيتش حد برضه. راحت جابت المروحه الجميله جدا ديت وقالت انا لازم اشغلها. راحت شغلت المروحه الجميله جدا ديت وقعدت قدامها عشان الجو حر جدا. راحت النونه دي قالت ايه ده؟ ايه الزهق ده؟ انا اروح اجيب حاجه العب بيها. راحت جابت الطبق ده وجت عشان تلعب بيه قدام المروحه. وهي بتلعب بيه قدام المروحه راحت المروحه جت كده راحت طيرت كل الحاجه. بص بتعمل ايه المروحه؟ يا خبر
دي بتبوظ كل حاجه، الارض هتبوظ. كل حاجه اتدلقت على الارض، كل حاجه اتدلقت على الارض، كل بصي. يا خبر ابيض، الارض بقت لونها ابيض، الارض كلها بقت ابيض. راحت دودة جت قالت يوه، هو كل شويه يا نونه يا صغننه تبوظي حاجه؟ طب ده بقى انا مش هعرف المه خالص. راحت دودة قالت للنونه ايه؟ انا بخاف ماجي، انا زعلانه منك عشان ده عملت الشقه كلها. ما تزعليش يا دودة، عارفه انا هجيب لك ايه يا دودة يساعدك في تنظيف الشقه دي؟ احنا يا دودة هنجيب لك حاجه جميله جدا تساعدك في ترويق الشقه دي كلها بسرعه. عارفه هجيب لك ايه يا دودة؟ جبت لي ايه يا ترى؟ جبنا لك لعبه المكنسه الجميله جدا ديت. يلا يلا بسرعه كنس، بسرعه لم كل الحاجات اللي في الارض كلها، ما تخليش اي حاجه خالص. حاضر. بس كده خلصت الشقه كلها وبقت نظيفه. بصي بقى شكلها جميل ازاي. كده احسن بقى ولا قبل ما تتنضف؟ كده احسن. كده بقت شقه جميله جدا. يلا بقى يا دودة اتفضلي المكنسه الكهرباء الجميله جدا بتاعتك اهيت. لما النور الصغننه دي تعمل حاجه زي كده تاني هتعملي ايه؟ هاخده. ماشي شاطره. عجبتك ولا مش عجبتك يا دودة؟ عجبتني. وانا كمان عجبتني اللعبه الجميله جدا ديت. تعالي بقى يا نونه صغننه وهاتي هدومك الجميله جدا. يلا بقى نلبسها بسرعه عشان ما تبردش. النونه الصغنونه لبست اللبس بتاعها اهو بعد ما نشف. اقعدي مع دودة وما تلعبيش في حاجه تاني، ماشي؟ ماشي. وبكده اصدقائي كنت شفنا لعبه النهارده الجميله. لعبه ايه يا ترى؟ المكنسه. لعبه المكنسه الجميله جدا ديت. وما تنسوش تعملوا ايه؟ لايك الفيديو. مع السلامه. باي باي. باي باي يا دودة. باي باي يا